السلام عليكم. كما شفتوا هذه مباراة نهائي وين المردود تاعنا كان احسن من فريق بومرداس، وين كنا بدنيا متحضرين عليهم. نظن احنا في هذا الشهر حنا نلعبوا ثلاث القاب في الشهر هذا، وين هذا اللقب الاول وما زال عندنا الكاس والبطوله، ان شاء الله نكونوا في نفس المردود. Ça fait longtemps qu'on travaille pour ça, pour les titres. إن شاء الله, ce n'est que le premier. Il nous reste encore deux titres cette saison pour les décrocher. Et tout ça, c'est le travail dans le staff et la volonté des joueuses. يعطيهم الصحة. Donc voilà, يعطيهم الصحة وحظ أوفر لفريق نادي فتيات بومرداس. مقابلة صعيبة contre فريق البيار، لأنه هي فريق يعني اللي كما يقولوا يعتبر أقوى فريق في الجزائر. احنا فريق بومرداس يعني عنده مر بعدة صعوبات، يعني كما الإصابات، راهم عندهم أربع إصابات مع les matchs اللي لعبوا، يعني لعبوا des matchs، عدد كبير تاع المقابلات هو اللي خلات ياثر عليهم على الجانب النفسي. ان شاء الله كما يقولوا مازالوا les objectifs تاع كاس الجزائر وبطولة الجزائر، ان شاء الله يكونوا احسن من اليوم ان شاء الله. كانت مقابله مليحة malgré ما كاين وين كنا قادرين نولوا في score، بصح معليش، حظ موافق، مبروك عليهم وحظ موفق المرة الجاية ان شاء الله. مازال كاين retour تاع championnat، مازال كاين play-off، مازال كاين coupe d'Algérie، ان شاء الله فيها خير.